هلاو، تعالوا نحضر أطيب تاكو دجاج لذيذ وطيب وخاصة الأطفال، يعني كلش كلش حيحبوه. حنبدي أول شي لتحضيره حنحتاج صدر دجاج نقطعه بهالشكل هذا، تمام. وهسه نبدي نتبله. حنحتاج ملعقتين من اللبن نضيفهم على صدر الدجاج ونخلي عليه يعني تشكيلة من الخضار، أنا دائما أحب أضيفها، تمام، تعطي نكهة كلش طيبة الصدر الدجاج. حنحتاج فلفل، بصل وليمون مقطع وفصين من الثوم المقطع أو المهروس حسب ذوقكم. تقدرون أيضا تقطعون شرائح من اللية وتضيفوها أيضا، تعطي نكهة كلش طيبة، تمام. حنضيف تشكيلة من البهارات اللي هي بابريكا، ثوم، بهارات قاص وملح، وأيضا عصير الليمون، وحاولوا تكثرون ليمون لأنه تنطي نكهة كلش طيبة. نقليه على النار بهالشكل هذا ونبدي نحضر التاكو. حنحتاج خبز التورتيلا نقطعه بهالشكل هذا، أو أكو جاهز الحجم يعني الصغير، تقدرون رأسا إنه تضيفوا له فقط القص والبوتيتا والجبن، وتقدرون تضيفون أي صوص أنتو تحبوه. أنا ضفت هذا الصوص، كلش طيب، موجود بأغلب السوبر ماركتات والأسواقات، تمام. وآخر طبقة حنضيفها هي الجبن، وحاولوا تكثرون جبن لأنه ينطي نكهة كلش طيبة. ندخله الفرن من جوا ومن فوق لحد ما يذوب الجبن يعني يتقرمش يتكسب، تمام. وحيكون هذا هو الشكل النهائي. ألف عافية علينا وعليكم. لا تنسوني باللايكات، تعليقات والمشاركة ودعمكم الجميل.